الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر. الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يحفظك. الرحمن سبحان الله. علم القرآن. ما شاء الله ما شاء الله أكبر. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله والسماء رفعها ووضع الميزان. الله أكبر. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله ما شاء الله ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. باي باي.